بنوصل لعزيزنا الجدي، عنده انطلاقة أسبوع ممتازة مليانة بالمستجدات والمبادرات الكبيرة يلي بتحرك أعماله المجمدة، وهالأمر بخليه يولد بحاله بنفسه حيوية كبيرة ورغبة كتيرة بتجتاحك حتى تتشجع في دعم حتى تنطلق بكل ثقة من قدراتك ومتشبث بأهدافك. أنت مدعوم من كوكب الزهرة، كوكب المريخ من برجك، المشتري كوكب الحظ من برج الثور، بالإضافة لوجود الشمس وعطارد اللي انتقل كمان للدلو وبلوتو للبيت الثاني، يعني اجواء ولا احلى. ما عندكم اي عذر انه تتذمروا اعزائي مواليد الجدي، فيكم تكتبوا لنا انه او اذا كانت متعسره الامور معكم فيكم تلاقوا حيلا شغل تقدروا تنفسوا فيه او تاخذوا مصاري لانه تكفيكم بالمستوى العادي، لانه الايام سوداء على الجميع، ويلي بيقدر يحصل على شغل بهيدي الايام بكون ابو زيد خيله مثل ما بيقولوا. احلام ورديه عندك، عندك مشاعر كثير حلوه عزيزي مولود الجدي، والبدايه هي ما مولود مع القمر ببرج العقرب الاحد السبت والاحد، بتحسن شروط شغلك وبصير عندك نجاحات بمهمتك، تشتغل بدون ضجيج، لكن رح تتبدل الظروف وتخف الحظوظ التنين والتلاتة، انتقال القمر للقوس يلي بيحمل معه اوضاع متقلبه ضاغطه، مشان هيك حاول انك تبتعد عن التشنج وتحافظ على سلامتك وامنك وحافظ على سمعتك طبعا حتى ما تتاثر اوضاعك المهنيه بالاجواء المتناقضه. من جديد بتتسهل امورك مع انتقال القمر لبرجك الاربعاء والخميس، وبخلوك تنطلق من جديد بكل ثقه بمرحله جديده، ضوء اخضر بانتظارك، كل الظروف عم تتبدل مثل ما انت بتريد، بتنجح بتكون الاقوى وبتتلقى اشاره الربح والتقدم والدعم، وبتخليك تقطف ثمار جهودك بسرعه. بتابع الحظ مع وصول القمر الجديد لبرج الدلو نهار الجمعه، يعني لبيت المال البيت الثاني، مشان هيك كون متنبه للمسائل الماليه يلي بتتعلق باستحقاقات ديون اقساط، ايام شوي حرجه حاول انك تدقق فيها اكثر حتى تعرف شو لك شو عليك من مكاسب ومدفوعات، كمان حاول انك تفاوض وتساوم باجل بناء مشروع او شراء عقار، اسبوع حلو بحمسك على الاستثمار والبدء بمشروع جديد، الف مبروك للجدي. عاطفيا من اجمل ما يكون، بعده كوكب الحب عم يتنقل ببرجك، بيغمرك بالحماسه والايجابيات وبيحمل لك فرح سعاده تسليه بحياتك العائليه والشخصيه. اما العزب بتلعب الصدف دور مهم ايجابي وبيتدخل القدر حتى يوقف لجنبك، بتكون اجواءك رقيقه عزبه بتسهل عليك التفاهم مع الحبيب والتواصل لقناعات مشتركه معه، وبتلاقي الحب بمجال شغلك او بتسمع خبر بفرح قلبك بيحملك لاحلام سعيده. كل التوفيق لمواليد الجدي.